وحش الفايكنج ايرون سايد. نعطيكم دوسة من ار بي ام واطي، اسمع الصوت. صوت جميل، صوت مميز، صوت مو عادي. السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة من برنامج سبيشال كار. نجمة اليوم اسمها ايرون سايد. شو يعني ايرون سايد؟ اللي بتابعوا فايكنج بيورن ايرون سايد اللي هو ابن راغنر لوثبرغ، اللي هو تاريخيا هو شخصية حقيقية، يعتبر اقوى مقاتل فايكنج بالتاريخ. نفس اسم نجمة اليوم. نجمة اليوم جيب جلاديتر بتعديل جنوني قوي من عالم آخر. قبل ما نبلش أكشن نشرح لكم التعديل المجنون. إذا مو عامل اشتراك بالقناة ساوي اشتراك، فعل الجرس، أعطينا لايك وانشر الحلقة بين أصحابك. وبسم الله نبدأ. هيا بنا. أثناء مشاهدتك للحلقة أعطينا تقييمك للسيارة من 100. جولة سريعة خارجية من السيارة، لأنه ما شاء الله كمية التعديلات الخارجية لازم تركز كل إنش بالسيارة. بالبداية دعامية حديد صلب مو عادي، ونش شايفين هدول مشان القلص وتساعد الناس، سيارة إنقاذ. السيارة لونها الأساسي أزرق، ولكن دهنوها اسود، بعدين دهنوها اللون القريب من هذا اللون، بعدين عملوا اير برش على السياره الرسمات، بعدين صبغوها، بعدين رشوا كلير كوت مشان تضل الرسمه موجوده. الرسومات مجنونه على السياره بالكامل. كل الرسمات تمثل حقبه الفايكنج، يعني اللي بيفهموا بالفايكنجز ركزوا، مقاتلين معروفين مشهورين، كل الحركات المجنونه من عالم الفايكنج. حتى شوفوا ركزوا، اسلحه، فؤوس، هاي الحركات. غطاء المحرك معدل عالي، تنفيخات مو وكاله، اكيد ما في شيء بهاي السياره وكاله. كشافات رجت موجودين بالاسفل هون. قبل ما نطلع لفوق نحكي على البادي كيت. شايفين هذا الجناح برضه حديد وموجود بالخلف حديد. ترى هاي الجنحان الاماميه والخلفيه صنع الامارات مو من امريكا، ففيهم شغل كستم على كيفكم. السياره من ناحيه العجلات قد نص طولي ما شاء الله. جنوط حجم 20 انش، العجلات 37 انش. سسبنشن مصات الصدمات كينج سسبنشن. السيارة عليها ليفت كيت 3.5 انش. طبعا في عمدان كثير معدل مزود، كل شيء معدل بهاي السيارة. جيب رسمات، ركزوا هاي الأفعى شايفينها. الميز بهذا الدهان لما انت تحط السيارة بمكان يعني الظل وتعطيها شوية أضوية، ببلش حركات يعني الأضوية تنعكس بطريقة جميلة جدا على الدهان تاع السيارة. هذا محارب ولا مش عارف؟ أشياء الفايكنج الخبراء خبرونا. نيجي على القسم الخلفي، مضخة الاي ار بي، تنزل ضغط الإطارات أو ترفع ضغط الإطارات، والفكرة إنه بإمكانك تسويها من خلال تطبيق أبليكيشن من خلال الموبايل. ترفع ضغط الهواء وبتنزله، الامور طيبه. هون بحاله انت دخلت اوف رودنج وانت مغامر، علقت السياره بتحطها امام او خلف العجل مشان تسهل عمليه الصعود والنزول. هون في عندك زي شادر لجنب السياره، في عندك هون كشافات جانبيه، في عندك بالاعلى خيمه. وهاي السيارة ركزوا، هاي يعني سيارة لو احنا ما استخدمنا العنوان اللي بالماضي كان استخدمته. تعديل نهاية العالم. هاي السيارة بتقدر تعيش فيها، تدخل الصحراء مدة شهر الأمور طيبة. في هون ألواح بتجمع الطاقة الشمسية وبتشحنها بالبطاريات. السيارة عليها بالأمام بطاريتين وبالخلف في كمان بطارية. ونسيت أقول لكم على الكشافات المصفوفين صف كبير على مقدمة التندا. جلاديتر هو عبارة عن بيك اب، بس هو مسكر بطريقة معينة. هون عندك تلفزيون، وعندك هون طاولة، وعندك هون بلاي ستيشن 4. شوفوا إلها ستاند راكب. شوف يعني أنت تعديل زي حركات تقول شركة. والميزة بهدول البوكسات بحالة أنت عندك شغلة هون بآخر الصندوق، عادي بتمد إيدك بتشيلها. السيارة من الخلف حديد للقلص والمساعدة، وهون إذا بدك تقلص، وهون الأساسي تاع الجيب جلاديتر اللي هو بتشبك الكهرباء بحالة أنت معك مقطورة. ركزوا بالجيب، شايفين هاي تاعت المطرقة تاعت ثور، شايفين شاكوش، هاي محارب فايكنج، سيف، في تنين. ركزوا بالرسمات، أشياء مجنونة. نفتح الصندوق، كشافات مشان أنت بحالة مخيم أمورك تمام، بتشيل اللوك مشان نفتح. عندكم ثلاجة ARB، الأمور طيبة.
طالع مخيم، تاخذ عصيرك تاخذ اشيائك، الوضع 100%. بنسكر اللوك. عندك هون بوكس بدك تطبخ الامور طيبه، وهون طاوله تقطيع، وعندك هون بوكسين تخزين شو ما بدك تحط اغراض. امورك تمام، سهله بسيطه، كل شيء عملي. وبنفس الوقت بحاله انت كنت داخل اوف رودنج اكشن، يعني الاغراض ما بتصير تلعب جوا السياره. هون في عندك نظام بقول لك الفولتج تاع البطاريه، وفي هون ازرار تاعت مضخه الاي ار بي، وعندك هون البطاريه الثالثه موجوده. في عندكم ساوند سيستم موجود بالخلف، شايفين سب هوفرين سوني. في عندك 8 سماعات سوني بالخلف، مو جرة نايتروس طفاي بس شكلها زي ثيم النايتروس. شايفين هذا الزر الصغير؟ هذا الزر السري، تكبسه هون عندك خزان مي 70 لتر. سكر، حركات والاضويه ما شاء الله. حديد. اكزوست السياره معدل كاستم مش بشركه. هلا بنسمعكم صوته. بحالة انت بدك تقطع، بدك تحفر، الامور طيبة، بامكانك تفتح كمان الصندوق. دخول سهل لصندوق السيارة من الخلف. هون رح تيجي تقولوا لي صهيب ليش في فتحتين مو فتحة؟ هلا هناك في فتحة وهون فتحة، هدول شغالين على البلوتوث، انه انت بحالة تنزل ضغط الاطارات او تزيدهم. والثالثة اللي هون موجودة بحالة البلوتوث علق وانت بنص الصحراء بدك تنسم تواير او ترفع ضغط الاطارات، هاي بتشتغل بطريقة يدوية بدون البلوتوث. فأمورك سهلة وبسيطة. ركزوا على الرسومات. هاي في واحد هون محارب مقاتل، في عندك هون محارب، وفي عندك تنين. هاي السيارة بشكل سريع جولة خارجية. نطلع على الطرقات، لأنه هذا الوحش لا يكتفي بالتعديل الشكلي، إنما في تعديل قوة. هيا بنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بلشت تجربتنا على الطرقات. وحش الفايكنج ايرون سايد. من وين ابلش احكي عن السياره؟ من التعديل الداخلي، بعدين نروح نحكي عن القوه. داخليه السياره، اسم السياره مكتوب، وتطريزات وحركات. وشوف التطريز على الجير تاع الدبل وتاع الجير الاوتوماتيك باللون الازرق، حتى حزام الامان باللون الازرق. صراحه اللون جدا جميل. مود لايتس حتى بالنهار انت شايفهم على التابلو. لما تطلع على داخلية السيارة، فتحات تعون مرسيدس، حركات فخامة واكشن وهاي الاشياء. حبيت الفكرة يعني كنوع من التغيير. الشاشة حافظ عليها، ما في تعديل، لانه في وضعيات الاوف رودينج. يعني جماعة جيب ابدعوا بالشاشة الجديدة، ما في داعي اي تعديل. وايضا من الداخل موجود هاي القطعة شايفينها هون، بتفكها انت. هاي الازرار تتحكم انت، بتحدد شو بدك. هاي الازرار من ناحية كشافات امامية جانبية اللي بدك اياه، وبلوتوث. حبيت الفكرة. السيارة انشغلت كهربائيا بطريقة احترافية، انه ما فيها وايرنج. بتحس حالك عن جد طالع بسيارة وكالة من الشركة وهي مزودة ومعدلة. على قصة التعديل والتزويد، صوت هاي السيارة انتوا اكيد سامعينه بالتصوير. صوت جميل، صوت مميز، صوت مو عادي. شو قصة هاي السيارة من ناحية القوة؟ نعطيكم دوسة من ار بي ام واطي. اسمع الصوت. شركة اي سي ديلكو، عدد من الناس يظن انها فقط للسيارات الامريكية، ولكن اي سي ديلكو عندها عدد كبير من القطع للسيارات الامريكية واليابانية والكورية والالمانية، وحتى الزيوت والبطاريات لكل انواع السيارات. لا يفوتك تزور الرابط الرسمي لشركة اي سي ديلكو، الرابط موجود بالوصف. حط نوع سيارتك واعرف بالتفصيل شو عندهم قطع لسيارتك. الرابط بالوصف. لا تقولوا لي اي تعليق على موضوع والله يا صهيب ما حسينا السيارة قوية نهائيا، لانه هاي السيارة تعديلها وتزويدها مشان يحركها، لانه كمية الاغراض والقطع الراكبة على السيارة والعجلات اللي حجمهم عملاق ماخذين من قوة السيارة.
فتخيلوا هاي السيارة ستوك بدون تعديل شو راح يصير؟ راح يكون قوة السيارة عبارة عن مأساة، سيارة صوت بدون أي مفعول. بس هاي السيارة مفعولها إنه تمشي السيارة بدون مشاكل. شو تعديلات القوة على هاي السيارة؟ تعديلات القوة على هاي السيارة فلتر هواء معدل، بدخل على برو تشارج راكب على الماكينة مشان يولد كمية هواء خيالية. طبعا البرو تشارج هو نوع من أنواع الشواحن ما بين السوبر تشارج والتيربو. أنا شرحتهم بالتفصيل بحلقة لبي ام دبليو ام 3 جي باور، لا يفوتكم تحضروا هاي الحلقة لأني شرحت كل التفاصيل شو الفرق بينهم. الرابط موجود بالوصف، شرح تفصيلي. ركب لي برو تشارج، وطبعا في باقي اكزوست السيارة تفصيل مشان يعطيها طرب وبنفس الوقت تكون السيارة مرتاحة. محل البرو تشارج تم برمجة كمبيوتر السيارة مشان يعدلوا على الاحتراق، وتم برمجة كمبيوتر الجير مشان يكون أداؤه أفضل وأسلس مع هذا الهورس باور الجديد. وعلى فكرة إذا بتركزوا بمقدمة السيارة راح تلاقوا في انتركولر على الشبك الأمامي تاع السيارة. هذا الانتركولر مشان يبرد الهواء للبرو تشارج. وإذا بتطلع على السيارة بالمقدمة في كفر اللي هو لحماية الديفرنشال الأمامي، وإذا بتطلعوا على السيارة من الخلف وبتنزلوا راح تلاقوا في كفر حماية للديفرنشال الخلفي أيضا كحماية للأوفرود. السيارة من ناحية قدرات أوفرود أكيد راح يكون عندها قدرات للأوفرود، إنه البرو تشارج معطيها قوة إنه يمشيها بالأوفرود وهي مرتاحة بالذات مع وزنها الكبير. مع ايضا لا ننسى انه بخاخات السياره تم تعديلهم، صار حجمهم اكبر مشان يضمنوا كميه احتراق تكون كبيره. المحصله كم هورس باور السياره؟ 436 انجن هورس باور. وزن السياره كبير عملاق، فيعني من ناحيه القوه والتسارعات ما في ارقام خياليه. لو هاي السياره انفك عنها التعديل والاكسسوارات راح تفرق كثير بالهورس باور. عداد السنو بيرفورمانس تاع الميثانول. الميثانول وظيفته تبريد غرفة الاحتراق وبخلي دائما الماكينة مرتاحة والاكزوست مرتاح مشان دائما تكون السيارة قوتها حلوة. وموجود الميثانول موجود بالكرسي الخلفي بطريقة سرية ذكية. صراحة حبيت الفكرة، بوريكم اياها بالتصوير. وايضا عند المقعد الخلفي اذا انت بترفعه راح تشوف شو؟ راح تشوف امبليفايرز راكبين وفوقهم كفر عليه رسمات الفايكنج والحركات الجميلة. صراحة حبيت الحركات الموجودة بهاي السيارة كثير. السيارة على فكرة وكالة، السيارة الآن ماشي 1115 كيلو بالضبط. تخيلوا يعني زي ما بيقولوا حبايبنا أهل السعودية بالقراطيس. أعطيكم دوسة قراطيس. تقيل ديناصور عملاق قاعد بيمشي، ايروديناميك تعبان، ليفت كت عالي، كل اشياء ضد الفيزياء موجودة على هاي السيارة. ميكانيك الجيب جلادياتر الركب على هاي السيارة كلياته وكالة. ماكينة البنتستار 6 سلندر 3.6 كانت تنفس طبيعي، الآن مع البرو تشارج. حبيت الجير الجديد المستخدم على الجلادياتر وحتى على الرانجلر تاع 8 سرعات. الفكرة انه انت على خطوط بيكون ار بي ام شوي برتاح مقارنة مع الموديلات القديمة، وبنفس الوقت لما انت تدخل اوف رودنج وشوية اكشن بيكون هذا الجير النسب تاعته هيك ماخذ القوة تاعت السيارة على الغيارات، تحس السيارة مرتاحة وانت بتعطيها اكشن. طبعا بامكانك تحدد من هذه المسك الهون اللي هو الدبل 2 هاي يعني دفع خلفي، 4 اتش اللي هو دفع رباعي ولكن فيه سرعات عالية، بعدين في نيوترال اللي هو الجير محلول، واخر شيء الفور لو اللي هي الدفع رباعي ولكن بتكون النسب تاعت الجير جدا قصيرة. هذا الشيء بعطي عزم دوران عالي جدا من اوطى ار بي ام. الفكرة مو تمشي فيه على الشارع، هذا الاوف رودنج، صخور، رمال، طين، اتربة. هون الاكشن فور لو، وهون ميزة الجلادياتر. لا يفوتكم تحضروا حلقات الجلادياتر لانه عندنا عدد من الحلقات، وانا مزود جلادياتر تعديلات موبر من الشركة وكالة.
كل الشكر لاخوي توني كيروز صاحب هاي السياره، قدم لنا اياها نسوي لكم حلقه سبيشال تعجبكم. الله يبارك له بالسياره، والسياره ما شاء الله بالقراطيس. عندك سياره مميزه، عندك سياره سبيشال، تواصل معي عبر حسابي على الانستغرام، ان شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك ببرنامج سبيشال كار. نحو شعارنا الدائم للعالميه باسم العرب مع عرب جي تي. في امان الله ودوس يا حبيبي.